بصير السعال. السعال هي حركة دفاعية، الجهاز التنفسي بيكون عم يطرد البلغم، عم بخفف الالتهاب أو ممكن عم يحمي الجسم من أشياء خارجية. طبعا نحن مو هدفنا السعلة بالذات، هدفنا نفهم السبب اللي وراء السعلة. خلينا أول شي نحكي عن أنواع السعلة. أول شي السعلة الناشفة، شو سببها؟ بالمجمل بيكون سببها بداية رشح، تحسس، تهيج بالحلق، التهاب بسيط بالحلق بسبب هاي السعلة الناشفة. كيف بتقدري تميزيها؟ وكأنه الطفل عم يسعل هواء، عم يقح من دون أبدا ما في ولا مفرزات، ممكن تكون كمان متتالية ورا بعضها، والسعلة الجافة بتزيد بالليل. شو بيساعد إنها تخفف السعلة الجافة؟ أول شي ترطيب، ممكن نعطي بخار، البخار العادي اللي هو بالنورمال سلاين. إذا كان الطفل فوق السنة فبنعطيه عسل، ممكن نحله بمي دافية يوميا على الصبح، كثير بفيد. إذا كان السبب تحسس أو تهيج فنحن فينا نعطي أدوية مضادات الحساسية مثل الزيرتك والإيريوس، وفينا نعطي أدوية سعال مثل السيكي والدوبلوكسيل. طبعا إذا كان الحلق جاف ممكن نعطي لوزنجز يرطب الحلق، أو ممكن نعطي الأدوية العشبية مثل برونكوستوب والبروسبان. طبعا لازم نعرف انه هدول ما بيوقفوا السعالة 100%، ولكن بيخلوا الطفل ينام ويرتاح وبيخففوا التهيج.